بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله النهاردة معادنا هنتكلم على الميكرومتر. أول حاجة هنتكلم على أجزاء الميكرومتر. زي ما أنت شايف كده في الرسمة اللي قدامك، ده طرف ثابت، ده طرف ثابت، وده طرف متحرك. الطرف المتحرك ده بيتحرك مجرد ما أنت بتحرك الأسطوانة المدرجة. مجرد ما تحرك الأسطوانة المدرجة وأنت حاطط الشغل هنا، في هنا مفتاح تثبيت أو قفل، بتقفل على القراءة. بعد كده بتبدأ تقرا على الأسطوانة العدلة دي والأسطوانة المشطوفة أو الجلبة المشطوفة، تقرا العدد الصحيح على الأسطوانة والكسر على الجلبة، زي ما هنتعلم في الإيه؟ نفس الحالة اللي احنا فيها دي. دي حاجة القياس أو التوقف النهائي اللي أنت بتقفلها بحيث تثبت القياس اللي هتقرا عليه. ودي حاجة القياس الابتدائية اللي أنت بتلف بيها. وده إطار بيبقى مكتوب عليه الحساسية بتاعة الميكرومتر والمدى بتاعه، يعني كاتب لك الحساسية عليه، الدقة بتاعته بمعنى صح، والمدى بيقيس من كام لكام. ده بالنسبة للأجزاء بتاعة الميكرومتر. طب النظرية اللي بني عليها الميكرومتر إيه؟ النظرية الأساسية للميكرومتر هي إنه يحتوي على عمود مقلص يدار داخل جلبة، خطوة الأروز نص متر. فإن كل دورة كاملة للعمود داخل الجلبة ينتج عنها حركة في اتجاه محوره إلى الداخل أو الخارج مسافة مساوية لخطوته. يبقى الدورة الكاملة للجلبة بتعمل نص متر، ويتصل العمود من الخارج بجلبة أخرى متقسمة الجلبة دي 50 قسم. فلما تقسم الخطوة الكاملة بتاعت الأرجوز اللي هي نص ملي على 50 قسم، يطلع دقة الإيه؟ الميكرومتر اللي هو 1/100 مليمتر. يبقى 1/100 مليمتر دي دقة الميكرومتر، وهكذا نفس الفكرة. طيب القراءة اللي قدامنا ادي الاسطوانة المدرجة وادي الجلبة المشطوفة اللي احنا قلناها اهي. ادي الاسطوانة المدرجة وادي الجلبة المشطوفة، دي اللي بتقرا عليها. الاسطوانة المدرجة هتلاقي هنا 35 36 37 38، يبقى العدد الصحيح اللي انت قريته 38. طيب هتلاحظ فيه هنا شرطة فوق، الشرطة اللي فوق دي بنص، يبقى انت لما تجمعهم يبقى 38 ونص، 38 ونص. طب الجلبة المشطوفة، الجلبة المشطوفة دي العدد اللي موجود تقسمه على الدقة بتاعة الميكرومتر، بيكتب لك هنا 1/100 أو ممكن يكتب لك 1/1000 حسب دقة الميكرومتر. فال 45 تقسمها على 100 تبقى 45%، وتبدأ تجمع بقى 38 ونص و45%. طبعا هنا صفر زائد 5 هي 5، 5 زائد 4 يبقى 9، يبقى 38 و95% ملي. طيب القراءة اللي قدامنا دي عبارة عن إيه؟ أدي 15 16 17. هل في نص فوق؟ لا مفيش نص فوق. تبدأ تقرا بقى الجلبة دي 35، يبقى اللي قبلها كام؟ 34. دقة الميكرومتر ده بيكتب لك عليه 1/100، يبقى 34 من 100، يبقى 17 زائد 34 من 100 يبقى 17 34 من 100 ملي. دي بقى الأشكال بتاعة الميكرومتر، القياس الأشكال الخارجية. ممكن يكون بالإنجليزي حتى 40 بوصة، بيقيس لحد 40 بوصة النظام الإنجليزي. النظام الفرنساوي من 25 ل 50 من 50 ل 75 وهكذا، إلى أن يصل أقصى بعد يمكن قياسه 1000 ملي، اللي هي المسافة ما بين الحد الثابت والجزء المتحرك. ده أعلى حاجة 1000 ملي. طبعا أنت بتختار الميكرومتر حسب الحاجة اللي عايز تقيسها. برضه دي تبع أشكال الميكرومتر، بيتكتب لك عليه من هنا كده الدقة بتاعته والمدى. الدقة والمدى، المدى اللي بيقيسه قد إيه. زي ما أنت شايف كده، ده المسمار بتاع القفل
شكله بيتغير حسب تصميم الشركة. يبقى مايكرومتر القياس الخارجي ذات أشكال الفكوك المختلفة لتناسب شكل المنتج المراد قياسه. طيب دلوقتي هنتكلم عن مايكرومتر الأعماق. الحاجة اللي عايز أقول لك عليها إن التدريج في المايكرومتر قياس الأعماق تدريج مختلف، يعني الصفر الموجود في أعلى المقياس الرئيسي وينتهي بالقيمة العظمى في أسفله. يبقى بيتفتح على الآخر، بتفتح أنت الأطراف على الآخر هو الجزء المتحرك، لما بيتفتح على الآخر ده الصفر. طيب أنت كده العمود داخل الجسم ده الصفر، كل ما بتفتح بيديك قراءات، يبقى القراءات بتزيد، وهكذا. وهذا الانعكاس في التدريب ناتج من طبيعة قياس مسافة أكبر إلى أسفل ولزيادة مدى القياس زي ما هنشوف دلوقتي كده. يعني إيه الكلام دوت؟ ده بالنسبة لقياس الأعماق. يعني ده هنا كده العمود هنا أهو عند النقطة دي كده صفر، كل ما بتفتح والعمود بينزل كده العمق بيزيد. يبقى الجلبة اللي فوق دي اسمها الجلبة المشطوفة ودي الاسطوانة. لما بتقفل خالص والعمود ده بيجي مسطح هنا كده وماسك لحد الجزئية دي كده بيبقى صفر. كل ما تحرك البقرة بقى بينزل بيزيد القراءة، وده القفل اللي انت بتقفل على القراءة بحيث تقدر تقرا بعد كده. طبعا زي ما انت شايف العمود ده جوه جلبة وجوه علبة، العلبة فيها قياسات مختلفة زي ما انت شايف، قياسات مختلفة بحيث انت ما انتش عارف البعد اللي هتقيسه المدى بتاعه كام، وبتغير القياسات بتاعته. ده بالنسبة لقياس الأعماق. ده شكل تخطيطي له، ده المفتاح اللي بتقفل بيه، وده التدريج الرئيسي بتاع الأسطوانة المدرجة، وده التدريج بتاع الجلبة المشطوفة، وده مصد أو مرتكز للميكرومتر. هنا الجزئية دي كده، ده الجزء اللي هو المتحرك، ده ثابت. مجرد ما بيجي لحد هنا كده يبقى كده صفر، كل ما بيطلع لبره كده يزيد القراءة، بتقرأ القراءة. ده مايكرومتر قياس الأعماق. طيب الأقطار الداخلية، مايكرومتر قياس الأقطار الداخلية. مايكرومتر قياس الأقطار الداخلية هنا بيكون طرف قروي، وبيبقى في طرف تاني زيه الناحية التانية بحيث يبقى جوه الجسم كمان. زي ما انت شايف كده مايكرومتر قياس الأقطار الداخلية كاتب لك عليه 25، يعني أقصى مدى ممكن يوصل له بيكتبوا لك المدى بتاعه من وإلى. طب هنا 0 5 10 15 20 25، هنا القراءة 25 25 وكسر، في هنا كسر، الكسر ده بتقراه من هنا دي واحد ملوش تاني يبقى 2، كاتب لك بقى 2 على 100 يبقى 2 من 100، يبقى 25 و2 من 100. طيب كاتب لك انا مايكرومتر قياس داخلي طوله الصفري 25 ملم. يعني ايه صفري؟ يعني هو من قبل ما الأطراف الخارجية تطلع 25 ملم، بعد كده بيدي طرات أكبر، يبقى ده اسمه طول صفر. بعد كده كل ما تتحرك البقرة في هنا عمود بيخرج لبره من هنا، عمود بيخرج من بره هنا، ويبدأ يزيد. يبقى أنت ما ينفعش تقيس ده كده الجزئية دي كده أهو، يقيس بقى أكتر من 25 ملم، يتحط جوه اسطوانة وتراها أكتر من 25 ملم. ده شكله هنا مايكرومتر قياس داخلي مفكها قياس، يعني أنت هتحط الجسم هنا كده وتقيسه الأقطار من الداخل. إنما ده أفضل ليه؟ إن أنت بتقيس كذا قطعة، يعني بتقيس في النص ومن فوق ومن أسفل الجسم. يبقى أسطوانة بتقيسها من النص ومن فوق ومن أسفل الجسم وبتطلع القياسات بتاعتك. ده بالنسبة لمايكرومتر القياس الداخلي. طريقة الاستعمال، طبعا بتحرك البقرة ذهابا وإيابا بحيث يتلامس مع الأجزاء الداخلية اللي أنت عايز تقيسها. ده الشكل الصح بتاعها، ميبقاش مايل، ميبقاش فك طالع لفوق وفك نازل لتحت، ميبقاش مايل. هنا لازم تقيس من داخل الجسم. بعد كده تربط المسمار، مسمار الضبط عشان تطلع وتقرا. بعد كده اخراج المايكرومتر من الثقب وتقرا النتيجه. طبعا دي الطريقه الصحيحه اللي بيبقى عمودي
داخل الايه؟ الاسطوانة اللي انت عايز تقرا من داخلها. طبعا ده الطريقة المعمولة اللي بنتكلم فيها. ادي هنا مايكرومتر قياس الأقطار الداخلية، طبعا الجزء ده قوي عشان يناسب الأسطح اللي بيلامسها. ده الشكل الصح. لما يبقى مايل كده يدي قراءة أقل، إنما الصح إن هو يبقى قطري زي الشكل الرسمي دي كده. يبقى دي الطريقة الصحيحة ودي الطريقة الخاطئة. طيب، زيادة في الدقة في مايكرومتر برضه قياس الأقطار الداخلية، وزود بثلاث أعمدة زي ما أنت شايف كده. الثلاث أعمدة دول، الثلاث أعمدة اللي أنت شايفهم دول بيتقيس بيه الأسطوانة من الداخل، وطبعا لازم تكون في اتجاه عمودي، ما يبقاش في جزء مائي، يبقى الصواب يكون في اتجاه إيه؟ عمودي. يبقى لزيادة دقة القياس الثقوب الداخلية توجد مايكرومتر داخلي ذات ثلاث ثقوب، فك 2 3 بيتحطوا جوه الأسطوانة، وبتبدأ تقرا هنا بقى على الأسطوانة العدلة والأسطوانة الإيه؟ أو الكلمة المشطوفة والأسطوانة العدلة. تبدأ تقرا العدد الصحيح على الأسطوانة العدلة، والعدد الكسري تقراه على الكلمة المشطوفة. بالنسبة لصيانة المايكرومتر، طبعا المايكرومتر ده حساس جدا، ما ينفعش تفكه إلا عند الضرورة أو عند التنظيف. لازم تحطه في علبته، ما ينفعش الفكين يبقوا متلاصقين بحيث ما يحصلش تآكل، لازم تحط جزء ما بينهم. يجب المحافظة على الصدمات والرطوبة حتى لا يصلح، ما يبقاش فيه رطوبة. لما تيجي تنضفه بجلد من الشوايه. يستعمل بعناية كبيرة جدا، ما يبقاش عنيف. تقيس بيه الأجزاء وهي باردة، هي درجة حرارة الميكرومتر، هي درجة حرارة الإيه؟ الجزء اللي هتقيس بيه، ما يبقاش ساخن. طبعا يتحط في غرف مكيفة لأن هو ذو قيمة. هنا أشكال القراءات، هنا 15 16 17 18، والعدد الصحيح 18. العدد الكسري هطلع هنا الخمسة. تقسم الخمسة على 100 زي ما قلت لك، الدقة بتتكتب هنا يبقى 5 من 100. ممكن يفرق كتابة الدقة واحدة على 1000 يبقى 5 من 1000. يبقى العدد الصحيح تقرأ على الأسطوانة العدلة 15 16. طب الكسر هطلع 15 أهي قبلها بشرطتين يبقى 13، يبقى 13 من 100 يبقى 16. العدد الصحيح 16 والكسر 13 قبل 15 بشرطتين يبقى 16 من 13 من 100. هنا برضه 10 11 12 13 14 يبقى العدد الصحيح 14. طب هنا بعد ال 14 في شرطة بنص، بعد ال 14 في شرطة بنص، بعد ال 14 في شرطة بنص، 14 ونص، وفي كسر هتقراها على الجلد ب 15 15 من 100. لما تجمع 15 من 100 زائد نص يديك 65 من 100، يديك 65 100. ده طبعا ايزومتريك بالنسبة للايه؟ للاسطوانة المدرجة والجلبة المشطوفة. هنا كاتب لك هنا اهو 10 اهي 10، انت شايف كده 10. وهنا 6 6، بعد الستة في هنا ايه؟ 7، بعد السبعة هنا كده في شرطة، في شرطة بنص، وبعد السبعة في شرطة يبقى 7 ونص، 7 ونص. وهنا طبعا العشرة اللي هي بتبقى 10 مثلا على 100 يبقى 1 من ايه؟ من 10. يبقى تبقى 6، يبقى 7 و6 من 10. يبقى انت تاخد بالك ان في شرطة بنص، يعني هنا كده 6 ونص 7، 6 ونص 7، 7 و10، لو 10 على 100 يبقى 10 من 100، يبقى 10 من 100 يبقى 6 6 ونص 7. بعد السبعة في كام؟ في 10 اللي هو الكسر، يبقى 10 على 100 يبقى 10 من 100. يبقى القراءة دي 6 6 ونص 7، يبقى هنا 7 هنا. بعد السبعة يبقى 10 من 100. طيب في هنا مايكرومتر دقته 1 من 1000. مايكرومتر دقته 1 من 1000. المايكرومتر ده بتقرا على 3 درجات. الدرجة الأولى على الأسطوانة العدلة، الدرجة الثانية على الجلبة المشطوفة، الدرجة الثالثة على الورانية.
يعني في ورانية زي القدمة في الميكرومتر، أيوه. طيب القراءة اللي قدامنا دي تقراها ازاي؟ الخطوة الأولى تقرا على الأسطوانة العدة، الخطوة الثانية تقرا على الجلبة المشطوفة، الخطوة الثالثة تقرا على الورانية. طب الأسطوانة العدة 25 26 27 28، يبقى العدد الصحيح 28. طيب الخطوة الثانية على الجلبة المشطوفة 70 71 72 اهو، يبقى احنا قرينا لحد الخط ده فيه 72. طيب 72 الجلبة هنا 1 على 100، يبقى 72 من 100. الخطوة الثالثة تقرا على الورانية. زي ما انت عارف قبل كده بتدور على خطين متلامسين تماما ما بين الورانية وما بين القياس بتاع الجلبة. فلما تيجي تبص هنا هتلاقي على الورانية في خط منطبق تماما مع الجلبة. تشوف رتبته كام؟ تشوف رتبته كام؟ الرتبة بتاعته رقم كام؟ 7، وتقسم على 1000 يبقى 7 من 1000. هتجمع 28 و72 من 100 و7 من 1000، يبقى اهو 28 و72 من 100 اهي، والسبعة من 1000 اهي 7 وهنا صفرين يبقى 7 من 1000. جمعتوهم على الآلة الحاسبة طلعت 28 و727 من 1000. مثال تاني على الميكرومتر بيقيس بدقة 1 من 1000 اهو. أول خطوة على الأسطوانة العدلة، بعد كده على الجلبة المشطوفة، بعد كده على الورانية. على الأسطوانة العدلة أدي 10 11 12، في شرطة تالتة هي 13. دي الخطوة الأولى. الخطوة الثانية أدي 20 قبلها كام؟ 19، يبقى 19 من 100. دي الخطوة الثانية. الخطوة الثالثة تقرا على الإيه؟ على الجلبة المشطوفة. بدور أشوف أنه خط اللي فيه متماس مع خط مباشرة أو تماما مع الجلبة، وشوف الرتبة بتاعته كام. لقيت مثلا الرتبة بتاعته هنا كده الجزئية دي كده 7. لقيت الخط رتبته 7. تقسم 7 على 1000 وتجمع. تجمع بقى 13 زائد 19 من 100 زائد 7 من 1000، طلعت 13 و197 من إيه؟ من 1000. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.